باستر! يوم مشمس يحيط بمنزل باستر، وباستر والجد يقضيان وقتاً رائعاً في اللعب معاً. الأم الحافلة ذاهبة إلى العمل. هل سيتمكن الجد وباستر من تحضير العشاء معاً؟ رائع! طبخ حقيقي! باستر متحمس جداً. هيا لنطبخ. أعد الجد الموقد. لكن ما التالي؟ خطرت لباستر فكرة. صلصة الشوكولا. لا يعتقد الجد أنه طعام مناسب للعشاء. لنرى الوصفة. لقد جمعا كل المكونات معاً. يبدأ باستر بإضافة الطحين إلى الوعاء. على مهلك باستر. لا، لقد انتثر الطحين في كل مكان. الآن الجد وباستر مغطيان بالطحين. يضيف باستر اللمسات الأخيرة على المزيج. احذر أن ينتثر في الأرجاء. عمل رائع باستر. أوه لا، صلصة الطماطم تناثرت على الأرض. وماذا يحدث على الموقد؟ القدر يفيض بالفقاعات. انظروا، أصبح البخار على نظارته والآن لم يعد يستطيع الرؤية. احترس أيها الجد. أوه لا، الأمور لا تسير كما يجب. الجد وباستر ينظفان الفوضى. لكن الأم عائدة من العمل. أوه لا، ما زالا لم يتناولا العشاء. ماذا سيفعلان؟ يخرج الجد بعض أصابع السمك من الثلاجة. ألهم هذا بفكرة لباستر. حان وقت صلصة الشوكولا. تساءلت الأم عما أعده الجد وباستر على العشاء في حين كانا قد انتهيا تواً. لكن ماذا طهيا؟ أصابع السمك والفاصوليا الخضراء وصلصة الشوكولا. هل أنت متأكد من هذا باستر؟ يبدو أنه سيجربها. لذيذ. قامت الأم أيضاً بتجربتها واتضح أنها لذيذة بشكل مدهش. أحسنت باستر.